اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت
الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء